السلام عليكم. حلولو ضربه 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 ومشي ما بحال اللي كتعوم، بحال اللي كتبغز. عيتي من العومه ميت، حنا ميتين ميتين. وا ضربه بنده عندك الضربة face، لان غتجيك face نافينه. Education، PlayStation، information، la musculisation de باشاغيتي افشيشة لومو. وفرحتاه وفرحتاه على الخبر ديال اليوم. اخيرا وليس اخيرا، الحكومة المغربية جبرت الحل لوليداتنا الابناء المغاربه. ماشي رئيس الحكومة قال هذوك ولادنا، واخا ولادهم كيقراو في privé وفي المدارس الخاصه، ولادنا حسبهم ولادو، قال لك هذوك ولادنا. تحياتي لك السي عزيز. الحكومة المغربية لقات الحل لوليداتنا اللي هو التعليم عن بعد. من بعد تصور فحال اللي في الجائحه. بطبيعة الحال عقلتوا على الجائحة والتعليم عن بعد عطى الاكل ديالو، والدليل هو اننا مشينا بعيد الصراحه. التعليم عن بعد كيديك بعيد، كيسافر بك بعيد. التعليم عن بعد حل ولا اروع، حل ولا اجمل. هذه رسالة للاساتذه والاطر اللي عاملين الاضرابات. انتم عملتوا الاضرابات، انتم غتقدروا تلويو اليد الحكومة. هذه الحكومة با ديالي، هذه راها الحكومة، وماشي اي حكومة. الحكومة اول حكومة مغربية متعنته، ما كتلولاش الدرع ديالها، ما تلولاش اليد اللي كيحرقها، ممنوع، لا وكلا وحتى والا. حلولو بيني وبينكم شنو بغيتو تعملوا بهذا التعليم كاع؟ ها هما ولادنا رجعوا يقراو عن قرب، شنو بغيتو؟ فين بغيتو توصلوا؟ نتوم اعداء الوطن، كتمشيو ضد السياسة العليا ديال الدولة. مشاكل ديال التعليم وهادشي هذا راه خصو الفلوس، والحكومة زادت داكشي اللي كخصها تزيد. شنو بغيتو هاد الحكومة تعمل لكم؟ اللي وعدتكم به وعملاتو. ما كنهضروش على قوانين اخرى، الحكومة ما كيهمهاش داكشي. القانون الاساسي، النظام الاساسي ما كيهمهمش هما القوانين الاخرى اللي فيه. لا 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 لا، لا. البنود الاخرى ما كتهمهمش. او لا قمع لي الاستاذ وتكي عليه بتشخو. النفسية ديالو لا تهم، اللي كيهم هي الفلوس. صافي زادوكم الفلوس، صافي الله يجعل البركة. شنو خصكم؟ ها خصكم ترونوا هذا الوطن. سياسة الوطن ماشية في واحد اتجاه اخر. البارح بالامس المنتخبات الوطنية بشتى فئاتها نتائج مبهرة، وهذا الشيء اللي خصنا. خصكم الفلوس. فين هي الفلوس؟ الفلوس عند وزير المالية، والمالية في يد رئيس الجامعة ديال كره القدم. ايوا يعطيكم فلوس. حنا مشغولين كنبنيو الملاعب وكنبنيو، راه كاس افريقيا على الابواب، كاس العالم على الابواب. ما كيهموناش حنايا، ما كتهموناش اولاد الفقراء، ما كيهموناش اش غنعملوا بهم، يقراو ولا ما يقراوش. ياك اولاد الاغنياء كيقراو، ها الناس اللي ميسوره وليداتهم كيقراو. ايوا شنو بغيتو؟ شحال من مليون كاع ديال، شحال من مليون ديال التلاميذ اللي كاينين في التعليم العمومي كاع، شحال استغناو عليهم؟ شحال من اساتذة كاين في القطاع، شحال استغناو عليهم اسيدي؟ احنا عملنا لكم التعليم عن بعد، صدق هو هذاك، ما صدقش زائد ناقص قسمه في حكومة. سمعوني نقول لكم هادشي اللي دوزتوه علينا في هاد المدة الحكومية ديالكم عمرنا ننساوه. اقسم بالله العلي القدير الا عاودتو نجحتو هوجهي هوجهكم، وإلا نجحتو هاد الارض غنخويها، لان هادشي هذا غنساوه. هاد الدل اللي وصلتونا ليه كاع زعما غنساوه، دوزتوها علينا دابا الله يجعل البركة. ما كتفكروش في هادشي هذا، انتوما يدكم ما كتلواشي بالحق. حنا والله لا عاود شي واحد من هاد الناس اللي صوتوا عليكم يعاود يصوت عليكم، لان بزاف اصاحبي هادشي اللي تعمل فينا راه ما عمرو تعمل في التاريخ ديال المغرب. الله يا خاي كتسكيو علينا، وتبارك الله وزراء كاملين ما كاينين الاحتواء والعطف والانخراط صراحة منخرطين معنا في الله يا خاي. غنان بالروح. تصور وزير العدل تعادل وكذا. ام قرزز ام غانن. قال لهم الا يد الحكومة لا تلوى، دوخين ولا. وشوف القوانين السماوية والقرانيه ممكن التعديل فيها، ماشي مشكل. العلاقات الرضائيه الله السهر على راحة المواطن، كاين شي مشكل. كاين مشكل غير في النظام الاساسي، هذاك ما يمكنش نغيروا في البنود ديالو. حاجة اخرى، النقابات، ياك عندكم النقابات الممثل الشرعي ديالكم بالحق. ما فهمتش انا فين هما الناس اللي كيمثلوهم النقابات. الا كانوا النقابات هما اللي وافقوا على هاد النظام الاساسي، هاد النقابات نمن كينقبوا، يعني نمن كيمثلوا، يعني normalement خص على الاقل تكون واحد الفئة كتقري. القطاع العمومي كامل واقف، حتى واحد ما كيقري. اذا هاد النقابات يسقط تمثيلها لهاد الفئة ديال الاساسيد، هاد الناس هادو، هاد النقابات اللي كيمثلوا هاد الاساسيد والاطر التربوية، هاد يسقط تمثيلهم لها. الناس هادو كيقول لك حنا كيمثلونا التنسيقيات، وانتم لا صح خصكم تهضروا مع النقابات. وهاد النقابات هادو ما فهمناش انا من كيمثلوا على من كيمثلوا. هذا الحصول انا نقول حاجة وحده، اي والله في الاخر هذا الفيديو هذا جيت نعتذر. لمن غادي نعتذر؟ نعتذر لوليداتي. اي والله وليداتي سمحوا لي، والله العظيم سمحوا لي، ما الابواب تغلقت قدامي والحلول ما جبرت حتى شي حل. وليداتي سمحوا لي، وكنتمنى هذا الفيديو هذا تكبروا وتجبروا هذا الفيديو هذا وتجبروا الاب ديالكم كيطلب منكم السماحة. انا عاجز، انا عجزت على انني نجبر الحل. الناس ديال التعليم الخصوصي كيقراو، وليداتهم كيقراو، حنا وليداتنا ما كيقراوش. انا ما نقدرش نقريكم وليداتي في التعليم الخصوصي، ما نقدرش نقريكم، وحتى الا كنت غادي نقدر نقريكم ما نقريكمش في التعليم الخصوصي في هذا الوقت هذا، ما نقدرش. خيانة، اكبر خيانة هي ان انت في هذه الساعة هذه تنقل وليداتك للتعليم الخصوصي. ولهذا كنقول لكم وليداتي سمحوا لي، سمحوا لي، لان ما سمحوا لي لان ولدتكم في واحد الوطن يعطي الاولوية للرياضة والكؤوس والكره وهذا، وما عطيش الاولوية للتعليم. سمحوا لي وليداتي، سمحوا لي وليداتي، غادي نضطر انني نعلمكم التيك توك ونعلمكم اليوتيوب وفيسبوك وغنعدل لكم قناة، باش هذا هو الحل. صافي هذا هو الحل قدامي، هادشي اللي بان لي. وكنظن واقيلا غادي نديكم هذا، غادي نديكم نقريكم في الجامع، هذا الحل الانجع. صافي اللهم ما لحقناش الدنيا بعدا نلحقوها الدنيا والاخرة تبارك الله. راه انتم عارفين في الجوامع الحمد لله، اولا تحفظوا القران وتعلموا السيرة النبوية، هذا هو الحل انا في النظر ديالي. والله هادشي اللي عطا الله. سمحوا لي وليداتي، السلام عليكم ورحمة الله.